Bien, donc on va passer à la question suivante. Donc ici, pour la deuxième question, on considère la proposition suivante T, quel que soit x appartienne à R, à 3x carré moins 4x plus 2 est inférieur ou égal à 0. Donc, il nous demande de donner la négation de la proposition T, puis on va déduire que la proposition T est comment est fausse. Très bien. Donc, la négation de la proposition. Donc, شوف نتابعوا لواحد المسألة. راه ديما فاش كيعطيك واحد العبارة وكيقول لك دير ليها النفي، خاصك تعرف أن ديك العبارة كتنقسم لجوج ديال الأقسام. القسم الأول ou bien la première partie شنو كيكون فيها؟ كيكونوا فيها les quantificateurs ou les variables ou leurs ensembles. مزيان؟ اوكي. شنو اللي كندير ليه لا نيغاسيون؟ كندير لا نيغاسيون غير لي كونتيفيكاتور. متفقين؟ مثلا هاد لا بارتي هادي راه ما غاديش نمشي ندير لا نيغاسيون ديال الكونتيفيكاتور يونيفرسيل وغنمشي ندير لا نيغاسيون ديال ابارتيان. لا، غندير لا نيغاسيون فقط للكونتيفيكاتور، سيتادير الكونتيفيكاتور يونيفرسيل شنو لا نيغاسيون ديالو هي الكونتيفيكاتور اكزيستونسيال. مزيان؟ اي فيس فيرسا والعكس صحيح. متفقين؟ لا دوزيام بارتي غندير لا نيغاسيون لكلشي. مزيان؟ اوكي. دونك لا نيغاسيون كيفاش كنرمزوا ليها؟ تي كنرمز لا نيغاسيون ديالها هي تي بار كوم سا. مزيان؟ دونك هاد لا بروميير بارتي اللي تكلمنا عليها هادي لمن غندير النفي؟ غندير النفي غير المكمم الكوني غيولي هو المكمم الوجودي. Donc, le quantificateur universel réuni ou le quantificateur existentiel, c'est bon? Quel que soit, il existe au moins x appartient à R, tel que, donc, le متراجح هذه la négation ديال أصغر من أو يساوي هو أكبر قطعا. Donc, غتولي 3x carré moins 4x plus 2 est supérieur strictement à 0. وهكا غنكون درت la négation ديال T. Puis قال لك déduire que la proposition T est fausse. Très bien. Donc باش نبينوا بلي هاد لا بروبوزيسيون T est fausse نقراوها بعدا ونحاولوا نفهموها. شنو قال لك هنا؟ قال لك اسيدي راه كيف ما خديتي اي عدد خديتيه من R وعوضتيه هنا راه غتلقى هاد التعبير هذا غتلقاه سالب. مزيان. دونك باش نبين بلي هاد الشيء هو صحيح ولا خطا خصني نمشي نشوف لا نيغاسيون ديالو. نشوف لا نيغاسيون ديالو. شنو هي لا نيغاسيون ديالو؟ راه إلا لقيت على الأقل واحد العدد اللي هو عدد حقيقي بحيث هذه المتراجحة هذه غادي تكون موجبة، هذه المعادلة ولا هذه الحدودية هذه غادي تكون موجبة قطعا، فإن شنو؟ فإن لا بروبوزيسيون ou bien la négation ديال T يعني T bar غتكون صحيحة et on va déduire par la suite que T est fausse. Donc شنو بان لكم؟ إلا عوضنا هنا بزيرو راه غتعطينا هذا التعبير هذا غتعطي لنا موجب قطعا، وبالتالي راه لقيت على الاقل واحد العدد حقيقي اللي كيحقق لي هذه المتراجحه هذه ومنه راه تي غادي تكون خاطئه. دونك شنو غنقول ليه هنا؟ غنقول ليه تي لا بروبوزيسيون تي est fausse car si x égale à 0 alors rah 3 fois 0 carré moins 4 fois 0 plus 2 rah est égal à 2 ou 2 est supérieur strictement à 0. يعني t est fausse علاش؟ لأن t bar est vrai. مزيان؟ دونك دائما القيمة الحقيقة ديال العبارة t راه كيكون عندها valeur de vérité كاريمون كونترير ديال تي بار. دونك الا لقيتي تي خاطئه راه بطبيعه الحال غتكون تي بار صحيحه والعكس صحيح. دونك je vais effacer le tableau et on passe à la question suivante.